السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا بكم ومرحبا بكم. دونك هذا هو الفيديو في شابتر لوزيسيلاسيون إلكتريك فورسي أون ريجيم سينوزويدال. في الفيديو هذا كالعادة دونك باش نشوفوا الإكسبيريونس ونحاولوا نفهموا شوي لي نوسيون قبل ما ندخلوا في الحكايات التيوريك. واضح؟ باهي. في السيركوي نتاعنا هنيكاتي دونك باش نعملوا بوبين d'aindictance L ou de résistance PTT معها un condensateur donc de capacité C ومعها un résistor de résistance R. باهي مع هذوما ثلاثه باش نعملوا ان جينيراتور اللي باش يعطينا تونسيون سينوزويدال دونك نجم نسماها اي جي دي تي مثلا اللي هي ايجال اي دي تي دونك اللي عندنا هنيكاتي اللي باش تكون ايجال اي جي ماكس سينيس اوميغا تي ايجال اي جي ماكس donc l'amplitude sinus 2pi sur t égale G max sinus 2pi nt. واضح؟ دونك هذه التنسيون تاع الجينيراتور. باهي بعد كده باش نعمل برونشمون تاع السيلوسكوب باش نشوف التنسيون دونك نتاع الريزيستور على الفوا Y دونك على الفوا Y باش نشوف التنسيون تاع الريزيستور. هذه التنسيون اي ار تاع الريزيستور وباش نشوفوا على الفوا اكس دونك التنسيون تاع الجينيراتور. اوكي هذه التنسيون تاع الجينيراتور دونك اي جي دي تي. واضح؟ باهي اول حاجه لازمنا نعرفوها على السيركوي هذا اللي باش يكون كاركتيريزي بثلاثه حوايج. شنو هما الثلاثه حاجات هذوما؟ اول حاجه دونك عندنا بيلساسيون بروبر دونك بيلساسيون بروبر نوتي اوميغا زيرو اللي هي باش تكون ايجال 1 سي راسين دو ال سي. دونك هذه بيلساسيون بروبر كيف باش تكون كاركتيريزي بار لا بيريود بروبر دونك تي زيرو اللي هي ايجال 2 بي سور اوميغا زيرو وكاركتيريزي زادا بالفريكونس بروبر دونك نوتي ان زيرو اللي هي ايجال 1 سور تي زيرو. واضح؟ دونك هذوما لي كاركتيرستيك نتاع السيركوي نتاعنا. واضح؟ باهي اول حاجه يلزمنا نعرفوها نيكاتي اللي البيلساسيون اوميغا تاع التونسيون تاع الجينيراتور راهي ديفيرون للأوميغا زيرو. اوكي دونك اش معناها ديفيرون؟ ينجم يكون ايجال مي حنا كي نحكوا على الأوميغا رانا نحكوا على البيلساسيون دونك تاع الجينيراتور كي نحكوا على الأوميغا زيرو دونك نحكوا على البيلساسيون بروبر تاع السيركوي. واضح؟ باهي على السيلوسكوب كيما تفهمنا دونك عندنا تونسيون اي جي دي تي دونك هي التونسيون تاع الجينيراتور سينوزويدال وعندنا التونسيون اي ار دي تي. التونسيون اي ار دي تي كالعاده دونك يلفاري مره بوزيتيف ومره نيجاتيف اوتور دو اي ار ايكال زيرو سينوزويدال حتى هي دونك هكا علاش هنيكاتي باش نقولوا عندنا ديزوسيلاسيون. واضح؟ باهي تو فهمنا حكايه ديزوسيلاسيون خلينا نفهموا من جاتنا حكايه الفورسي هذه. اوكي دونك علاش لي زوسيلاسيون هذوما نقول عليهم فورسي؟ باهي اش عندنا حنا نيكاتي؟ حنا نيكاتي عندنا هذه التونسيون اي ار دي تي دونك التونسيون تاع التونسيون تاع الريزيستور. باهي من التونسيون هذه من الكرب نتاع التونسيون اش نجم نخرجوا؟ نجم نخرجوا التي اي ار. اش نقصد بها التي اي ار؟ التي اي ار هي البريود تاع التونسيون اي ار دي تي. واضح؟ دونك البريود نتاع التونسيون اي ار دي تي دونك باش نعملها تي اي ار. باهي كي نخرج التي اي ار ما نجمش نخرج اوميغا اي ار. شنو هي اوميغا اي ار؟ هذه بيلساسيون تاع التونسيون تاع الاي ار دي تي نجم نخرجها ايجال شنو؟ ايجال دي بي سير تي اي ار معناها دي بي على البريود تاع التونسيون تاع الاي ار. واضح؟ دونك كي نجم نخرج البيلساسيون افيك لاكيل لا تونسيون اي ار دي تي دونك اوسي هكا ولا؟ باهي كي نخرج البيلساسيون هذه شنو نلقاها ايجال شنو؟ شنلقاها ايجال اوميغا. شنو هي اوميغا؟ اوميغا هي البيلساسيون تاع التونسيون تاع الجينيراتور. واضح؟ دونك البيلساسيون افيك لاكيل لا تونسيون اي ار دي تي اوسي هي نفسها البيلساسيون تاع التونسيون تاع الجينيراتور. فهمنا؟ باهي نهبطوا لوطا ونكتبوا الحكايه هذه. دونك باش نكتب هنيكاتي باش نكتب لا تونسيون اي ار دي تي اوسي avec la même pulsation oméga imposée par le générateur.
باهي، ايش معناه الكلام هذا؟ معناها التنسيون اي ار دي تي نجم نكتبها كيما هكا، اي ار دي تي ايكال اي ار ماكس سينيس اوميغا اي ار تي، دونك هي دي pulsation avec laquelle la tension IR aussi le sud IR اللي هي الفاز انيسيال، دونك باش تكون ايكال اي ار ماكس سينيس شنو؟ سينيس اوميغا تي. علاش اوميغا تي؟ على خاطر البيلساسيون نتاع التونسيون اي ار باش تكون هي نفسها البيلساسيون نتاع التونسيون نتاع الجينيراتور لو سوي دي اي ار، واضح؟ دونك هنيكاتي التونسيون اي ار ماهيش باش تعمل ديزوسيلاسيون اي بيلساسيون، وانما باش تعمل ديزوسيلاسيون بالبيلساسيون دونك اوميغا اللي باش تكون امبوزي بار لو جينيراتور. اش معناها امبوزي بار لو جينيراتور؟ معناها الجينيراتور باش يفرض على الجماعه الكل، دونك باش يتبعوا نفس البيلساسيون، اوكي؟ دونك هكا علاش هنيكاتي نقولوا امبوزي بار لو جينيراتور، فهمنا؟ به الكلام هذا اللي كتبناه هنيكاتي ينطبق زاده على الكيو دي تي، دونك شارج كيو دي تي، على الاي سي دي تي تونسيون تاع الكوندنساتور، وعلى الاي دي تي دونك لانتنسيتي، واضح؟ دونك لي غروندير هذوما كلهم باش يعملوا ديسوسيلاسيون افيك لا ميم بيلساسيون اوميغا اللي باش تكون امبوزي بار لي جينيراتور. باهي، فهمنا اش معناها امبوزي بار لي جينيراتور؟ معناها لي غروندير هذوما ما عادش باش يختاروا اي بيلساسيون اوميغا، وانما باش يختاروا البيلساسيون اوميغا اللي باش تفرضها التونسيون تاع الجينيراتور. معناها لي غروندير هذوما كلهم في الاخر باش يتكتبوا كيما هكا، مثلا الاي سي دي تي باش تكتب كيما هكا اي سي ماكس سينيس اوميغا تي بلس في دي اي سي. شنو هي الاوميغا هذه؟ هي بيلساسيون امبوزي بار لي جينيراتور، كيف الكي دي تي ايكال كي ماكس سينيس اوميغا تي، نفس الاوميغا نتاع التونسيون نتاع الجينيراتور بلس في دي اي سي، فهمنا؟ الاي دي تي ايكال اي ماكس سينيس اوميغا تي بلس في دي اي. وقت نكتب اوميغا ديما نتحدث على البيلساسيون نتاع الجينيراتور نتاع التونسيون نتاع الجينيراتور، فهمنا؟ باهي، دونك هكا علاش هنيكاتي تنحت لنا حكايه ليبر، تنحت حكايه ليبر دونك على خاطر لي زوسيلاسيون هذوما ماهوش باش يصيروا اي بيلساسيون، وجاتنا حكايه فورسي. علاش فورسي؟ على خاطر البيلساسيون اوميغا دونك افيك لاكيل اوسي لي غروندير هذوما باش تولي امبوزي بار لي جينيراتور. معناها تو الجينيراتور هو اللي باش يولي يحكم في حكايه البيلساسيون، فهمنا؟ البيلساسيون تاع لي غروندير الكل نتاع كيو دي تي الاي سي اي دي تي الاي ار، الحكايات هذول كلهم البيلساسيون تاعهم باش يولي يحكم فيها الجينيراتور، واضح؟ دونك كلهم باش يتبعوا البيلساسيون اللي يمبوزيها الجينيراتور، دونك هكا علاش ولوا ديزوسيلاسيون دونك فورسي، معناها اوبليجي باش يتبعوا البيلساسيون اوميغا امبوزي بار لو جينيراتور، واضح؟ دونك ان برانسيب تو فهمنا علاش ديزوسيلاسيون هذوما نقول عليهم فورسي. ان شاء الله يكونوا واضحين الحكايات اللي شفناها في الفيديو هذا، نكمل ان شاء الله في الفيديو الجاي.